tried to get $12 billion from the King of Morocco for an appearance. More pay for play. بالفيديو تصريح خطير من الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يفاجئ به المغاربة بعد نجاحهم في إطفاء الحرائق الأمريكية في ولاية كاليفورنيا ولوس أنجلوس. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ يرجى الإعجاب بالفيديو، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة على رسولنا الكريم. بعد أن نجحت فرق الإنقاذ المغربية في مكافحة الحرائق بمساهمتها الكبيرة في إطفاء الحرائق التي اندلعت في ولاية كاليفورنيا الأمريكية ومدينة لوس أنجلوس، أقر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بالوقوف احتراما للمملكة المغربية، وأدلى بتصريحات نقلتها شبكة CNN إن الأمريكية قائلا: أولا، يجب أن نشكر أشقائنا في المملكة المغربية، قياداتها وشعبها، وبالأخص جلالة الملك محمد السادس الذي أرسل فريقاً كاملاً من فرق الإنقاذ المغربية لمكافحة الحرائق مع طائرات متخصصة في إطفاء الحرائق. نجحوا بشكل كبير في إطفاء الحرائق في ولاية كاليفورنيا ومدينة لوس أنجلوس وإنقاذ الشعب الأمريكي الذي لم تصل له فرق الإنقاذ الأمريكية لإنقاذهم. وأضاف: نجحت فرق الإنقاذ المغربية في فعل هذا وتمكنوا من إنقاذ هؤلاء الأمريكيين. المغاربة فعلوا ما لا نستطيع فعله بفضل شجاعتهم في إطفاء هذه الحرائق المدمرة في ولاية كاليفورنيا ولوس أنجلوس. نحن ندين بالولاء للمملكة المغربية، فالمملكة المغربية هي الدولة الوحيدة في العالم التي وقفت وساعدتنا في هذه المحنة الخطيرة التي لم تشهدها الولايات المتحدة من قبل. وأكد: هذا الموقف جعلنا ندعم المملكة المغربية في أي خطر يهددها، كما أعلنت من قبل أن الصحراء مغربية وستظل مغربية للأبد. وتحذيري إلى أي شخص يحاول تهديد المغرب بانتزاع الصحراء المغربية، فأنا من سأقف أمامه وسأرسل الجيش الأمريكي للدفاع عن الصحراء المغربية. وفي النهاية شاركونا آراءكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا ليصلكم جديدنا.